كبروا الله أكبر لا تهابوا الحاقدين. إن في التكبير نصر هذا درب الصالحين. كبروا الله أكبر صيحة في كل حين. يا طواغيت الزمان لن نهون ولن نلين، لن نهون ولن نلين. كبروا الله أكبر لا تهابوا الحاقدين. إن في التكبير نصر هذا درب الصالحين. كبروا الله أكبر صيحة في كل حين. يا طواغيت الزمان لن نهون ولن نلين، لن نهون ولن نلين. كبروا الله أكبر لا تهابوا الحاقدين.